السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلاة الوتر يتابعكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا وهي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل البدعة والمبتدعين وأذل الكفر والكافرين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من أعرض عن دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم أعزنا اللهم أعزنا ولا تذلنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين يدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها جلها أولها وآخرها سرها وعلانيها إنك أنت الغفور الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله
اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وأبدلها بالحسنات. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وقيامنا وسائر أعمالنا وتلاوتنا للقرآن يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم لا تنظر إلى أعمالنا وانظر إلى سوء أحوالنا. اللهم لا تنظر إلى أعمالنا وانظر إلى سوء أحوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم عافنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولمشايخنا ولمن لهم حق علينا يا رحيم يا كريم. اللهم اغفر لنا كلنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا لك ساجدين، لك راكعين إليك منيبين، لك موحدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم نصرا مبينا، اللهم نصرا مبينا. اللهم وفتحا قريبا عاجلا غير آجل. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا كريم. اللهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وخرب بنيانهم وفرق جمعهم. اللهم انزل بهم بأسك الذي لا ترده على القوم الكافرين. اللهم انزل بهم بأسك الذي لا ترده على القوم المشركين. اللهم أعزنا ولا تذلنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم انصر المسلمين في غزة وفي كشمير وفي اليمن وسائر بلاد المسلمين. اللهم ما ضرك وما نفع من ملكك شيئا. اللهم فانصرهم نصرا مؤزرا. اللهم احفظهم. اللهم تقبل شهداءهم وداو جرحاهم واشف مريضهم يا كريم يا رحيم. الله إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا. اللهم علمنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا اللهم تلاوته آناء الليل وأطراف
أطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعله لنا حجة لنا لا علينا. اللهم اجعله شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعلنا ممن يقال له اقرأ وارتق ورتل فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. اللهم وارزقنا المنزلة الأخيرة يا رب العالمين. اللهم طول أعمار والدينا في صحة وعافية وإيمان. اللهم ومن توفي منهما فأدخلهم جنتك جنة الفردوس بغير حساب ولا عذاب. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسائر أعمالنا. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين واجعلنا من عبادك الصائمين. اللهم اجعلنا من القائمين واجعلنا من الخاشعين واجعلنا ممن تدخلهم جنة الفردوس بغير حساب ولا عذاب. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها يا رب العالمين. اللهم ولا تحرمنا إلى النظر إلى وجهك الكريم من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.